الحياة ألغاز تسلب منا الآمال، والحلم قد يغير يوما مجرى الحياة بأمان. دابا منين وصلنا لاننا نعرفوا لي سيستيم اللي هما اهم حاجه كيحددوا لينا فصيله الدم، السيستيم ا بي او والسيستيم الغازوس. السيستيم ا بي او من 1900 حتى 1902، والسيستيم الغازوس اللي لقيناه في 1940. ولكن كاينين واحد السيستيم اخرين اللي ما نقدروش نزيدو ندخلوا في لي ديتاي كثر، اللي هادو هما اهم حاجه في الكومباتيبيليتي بين جوج ديال الناس غادي دوز بيناتهم ترانسفيوزيون. نقدروا دابا نرجعوا لديك لا نوسيون اللي قلنا ديال انتيجين انتيكور. نبداو بهذاك الانتيجين اللي لقاه كاين في لا سورفاس ديال لي غلوبول روج فوق منهم. هاد الانتيجين هذا نقدروا نقولوا هو بحال السيناتور ديال الجروب ديالنا، يعني بحال شي طومبون، بحال الكودا باغ اللي عندنا في لاكارت ناسيونال، شي حاجه اللي كتميزنا. انا مثلا سميتي اشراق، يعني عندي الانتيجين اشراق هذا مثلا. فاش وصلنا دابا لي زانتيكور نتفكروا فين لقيناهم وسط السيروم. هاد السيروم هذا بعدا نقولوا اشنو فيه. وسط من بين المكونات ديالو كاين الكريات البيضاء. هاد الكريات البيضاء هذه من بين الانواع ديالها هو اللمفاويات بي. هاد اللمفاويات بي اشنو كتنتج لينا هاد لي زانتيكور مضادات الاجسام. هاد مضادات الاجسام اشنو الدور ديالها؟ بحال اش دايرين نقدروا نقولوا بحال الا قلنا البوليس ديال الجسم ديالنا. الدور ديالهم هما يدافعوا علينا، يعني اشاك فوا كنعطيو الداس ديالنا شي انتيجين اللي غريب عليها ولا اي حاجه غريبه عليها. الانتيجين يعني مثلا في هاد الحاله هذه ديال الجروباج كيدافع عليها، كيهرسها شي انتيجين غريب عليها، غادي يشدو غادي يقتلو. دونك دابا نقدروا نوصفوا بلي كل واحد فينا شنو الانتيجين اللي عنده وشنو لونتيكور اللي كيدافع عليه. مثلا الناس ديال الجروب ا راه عندهم فوق لا سورفاس ديالهم لونتيجين ا، يعني الحاجه اللي كتميزهم بحال هي اللي كتوصف الجروب ديالهم، واللي غادي يدافع عليهم هو هو لونتيكور بي، حيت ما نقدروش نعطيوه بي حيت ما عندوش في الداس ديالو، عنده غير لونتيجين ا. وهكاك عاوتاني لونتيجين بي عنده لونتيكور ا، والاو ما عنده حتى شي انتيجين في لا سورفاس ديالو، ولكن عنده لونتيكور ا ولونتيكور بي باش ما نعطيوه لا الا لا البي، حيت ما عندوش لي زونتيجين ديالهم فوق لا سورفاس ديالو. ولكن كيقدر يعطي لكاع الناس بما ان ما عنده حتى شي انتيجين اللي غادي اتاكيوه لي زونتيكور الاخرين. دابا وصلنا للجروب ا بي. هاد الجروب ا بي عندهم لونتيجين ا ولونتيجين بي، ولكن ما عندهم حتى شي انتيكور في السيروم ديالهم. هادشي باش كيقدروا ياخذوا من عند كاع الناس، يعني لونتيجين اللي جاه كاين في الذات ديالو. لونتيجين ا راه عنده، ما غادي يطرا حتى شي مشكل الا عطيناه من عند الا. الا عطيناه من عند البي ما غادي يطرا حتى شي مشكل. الا عطيناه من عند الاب راه بحالو، والا عطيناه من عند الاو راه اصلا الاو ما عنده حتى شي انتيجين في لا سورفاس ديالو، يعني ما غاديش يضرو، واصلا ما عندوش لي زانتيكور اللي غادي يهرسوا لينا اللي غادي يجيو من عند الاخرين. خاصنا نفهموا باللي لونتيكور كي اتاكي اي انتيجين بحالو ولكن غريب على الذات. ناخذ شي جروب سانغان من هادو ونفصلوه بالضبط باش نزيدو نفهموا. ناخذ مثلا المثال ديالي انا، بصح اشراق عندي الجروب سانغان ا بوزيتيف، يعني لونتيجين ديالي لونتيجين ا اللي كتعرفوا الذات ديالي سوا خديتو جينيتيكمون من عند بابا سوا خديتو من عند ماما، حيت لي زونتيجين حتى هما بحال اللون ديال العينين، الشكل ديال الشعر ولا اي حاجه كنتوارثوهم من عند الوالدين، سوا كيكونوا باينين عند الوالدين وكيدوزوهم لينا، سوا كيكونوا متنحيين كما كنعرفوا في الوراثه وكيدوزوا لعند وكيبانوا فينا حنايا ما باينينش عند الوالدين، خداوهم من عند الاجداد ديالنا. دونك انا كما قلت اشراق عندي الجروب ا بوزيتيف، لونتيجين ديالي ا. لونتيكور اللي عندي هو لونتيكور بي. لنفترض انا مرضت الله يستر زادوني الدم ديال بي، هذاك الدم الاخر فيه اصلا لونتيجين بي، يعني الذات ديالي بلونتيكور بي اللي عندها مع هذاك لونتيجين بي اللي تزاد ليا غادي يتلاصقوا مع بعضياتهم، غادي يشد فيه باش غادي يبغي يهرس، وغادي يبقى يهرس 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 كاع هذوك لي زونتيجين بي اللي عطاوني، وغادي يبدا يهرس حتى لي زونتيجين ديالي. وهذا الشيء اللي غادي يقدر يسبب ليا شي انيمي كبيره، انيمي هيموليتيك، ويقدر يوصل بيا حتى الموت. اما مثلا الا فاش كيزيدوني الدم ديالي ديال ا، انا عندي لونتيجين ا وانا عندي لونتيكور بي، يعني طوني غير الدم ديالي ما غادي يطرى ليا حتى شي حاجه. انا عندي لونتيجين ا وزادوني لونتيجين ا. لنفترض كون مثلا انا عندي هذا، كون مثلا انا عندي لونتيجين ا وعندي لونتيكور ا، يعني الذات ديالي راه غادي تبدا تهرس حتى لي زونتيجين ديالها، وغادي تبقى غادا هكاك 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 حتى
حتى يموت الانسان وهو واقف. هذا الشيء فاش كنعرفوا شوف شي حاجه بسيطه اللي هي كتبين العظمه ديال الله سبحانه وتعالى. لنفترض ان الذات ديالنا كانت كتعرف غير السيستم ابي وكانت غادي تكون سهله القضيه، ولكن القضيه زادت تعقدات فاش لقينا الريزوس. هذا الريزوس هذا حتى هو انتيجين، يعني في لا سورفاس ديالو كاين لي زانتيجين تي وكاين لي زانتيكور. لا ما كاينش لي زانتيكور. الذات ديالنا فيها غير لانتيجين تي، ما عندها حتى شي انتيكور ناتوريل ضد لانتيجين تي. يعني سوا عندك لانتيجين تي في لا سورفاس ديالك سوا ما عندكش، سوا انت ا بوزيتيف يعني عندك الريزوس، سوا ا نيجاتيف يعني ما عندكش الريزوس. دونك بما ان الذات ديالي ما فيهاش انتيكور دي كما قلنا اللي دافع عليا الا عطاوني لانتيجين تي وانا ما كنعرفوش، اشنو غادي ندير؟ الا انا مثلا ا نيجاتيف يعني لانتيجين تي ما عنديش، انا عطاوني لانتيجين تي، الذات ديالي ما فيهاش لانتيكور، ديك الساعه ما غادي دير والو. ولكن الذات ديالي ذكيه، اشنو غادي دير؟ من بعد غادي ديفلوبي واحد لي زانتيكور، غادي تبدا كدير في لي زانتيكور بحال غادي تبدا تسلح شويه. الا عطيتوني اسيدي لانتيجين تي انا غادي نوريكم، غادي نهرسو الذات ديالي صافي. المره الثانيه كتبدا الذات ديالي ولاو فيها لي زانتيكور دي ديفلوباو، حيت كيبقاو حتى هما كيوليو كيبقاو ديما. هذا المشكل هذا كيطرح حاله ديال شي ترانسفوزيون ماشي كومباتيبل، تعطى لشي واحد شي ريزوس ما عندوش اصلا، ولا كتكون في لانكومباتيبيليتي فوتو ماتيرنيل. هاد لانكومباتيبيليتي فوتو ماتيرنيل هي موضوع بوحدو، موضوع كبير، ولكن نقدروا نهضروا عليه في فيديو ان شاء الله من بعد. المهم اللي خاصنا نعرفوا فيها هو باللي مثلا ملي لو بيبي كيعطي لا مامون واحد الريزوس اللي ما عندهاش، اللي ورثو من عند خداه هو من عند لو بابا ديالو، اللي كيشكل خطر ماشي في لا غروسيس الاولى ولكن في لا غروسيس الثانيه فاش ولاو عندها لي زانتيكور ضد، كيولي يشكل خطر على لو بيبي. وغير للتذكير باللي هاد لانكومباتيبيليتي فيتو ماتيرنيل حتى هي اكتشفات وبانت مع لا ديكوفيرت ديال الريزوس. فاش عرفنا باللي كاين الريزوس اكتشفنا باللي كاينه حتى هاد القضيه هادي ديال لانكومباتيبيليتي فوتو ماتيرنيل. وعاوتاني بغيت غير نذكر باللي راه الاو نيجاتيف كنقولوا عليه دونور يونيفرسال، كنقولوا الاو يعطيوه الاو نيجاتيف حيت كيعتق كلشي، حيتاش ما عنده حتى شي انتيجين في لا سورفاس ديالو، ما عنده لا انتيجين تي لا انتيجين ا لا انتيجين بي، يعني كيكون من السهل عليه يعطي لكاع الناس. دونك فاش وصلنا لا فان ديال لا فيديو دابا اوني كابابل باش نعرفوا الجروب، كل واحد يكون فاهم كيفاش الجروباج سانغان ديالو منين جا. اننا عرفنا كاع لي جروب سانغان اللي كاينين، شكون اللي كياخذ من عند شكون، شكون اللي كيعطي لشكون، شكون اللي ما كياخذ من عند حتى شي حد، وشكون اللي كيعطي لكلشي. وعرفنا حتى ليستوار ديال هاد الجروباج منين جا، اللي اليوم كيبان لينا كما قلت tout au long de la vidéo باللي شي حاجه اللي بسيطه، ولكن هي كما قلت كتعتبر ايدنتيتي ديالك. كيفاش جوست لو فيت اننا ما كناش عارفين الجروب سانغان ديالنا كان كيدير واحد الكوارث كبيره، كيفاش الذات ديالو كتدافع عليه وكتحميه، وكيفاش الجروباج كوم ايدنتيتي. يعني انا تنقول الا فاش تنسول شي حد وتيقول لي ما عارفش الجروباج ديالي ما تدخلش ليا لراسي، تجيني بحال الا ما عارفش سميتك. حيتاش اوكور ديال مثلا الله يستر طرات لك شي حاجه وجيتي لوبيتا ما عارفش الجروباج ديالك، كتسنى واحد الوقت باش يدار لك، ما تيدارش لك على مره، تيدار لك على جوج ديال المرات، دو ديتيرميناسيون بجوج ديال الناس بجوج ديال لي تكنيك باش نكونوا سيغمون باللي هذاك هو الجروباج ديالك. اللي كتربح كتنقد راسك انت ما عرفتيش اشنو غدا اشنو ممكن يطرا لك، ما دايرش رونديفو مع غدا اشنو فيه، الله روح اللي كيعلم اشنو غادي يطرا. وكندورو حتى كندورو الا هضرنا على الجروباج سانغان تنرجعوا للتبرع بالدم. الا مشيتي تبرعتي بالدم غادي تعرف الفصيله ديال الدم ديالك، ولا مشيتي حتى درتيها بينك وبين راسك راه ما فيها باس. مثلا لي فام اونسانت راه ضروري تيخاصهم يعرفوا زعما الفصيله ديال الدم ديالهم فيو هذاك كنا ديك لا كومباتيبيليتي فوتو ماتيرنيل مع البيبي. يعني بزاف ديال الحوايج بزاف ديال لي شوز بوزيتيف اللي كنستافدوا من جوست لو فيت انك عرفتي الجروباج سانغان ديالك. زعما انا ما كرهتكم جدي ما فهمتش علاش الجروباج سانغان ما كرهتش يكون مثلا كوم ايدنتيتي كاع في لاكارت ناسيونال. ياك شحال هادي كان في البيرمي دو كوندويت، دابا يكون في لاكارت ناسيونال كاع. اول حاجه كتوصل فاش توصل لوبيطال ولا شي حاجه تشوفوها هي سميتك، يعني هكاك بوغ لو جروباج سانغان. وجيمري بيان سافوار كاع فوز افي على هاد لا فيديو، على لي فيديو اللي دازو. و
جيسبر بيان تكون هاد لا فيديو تكون عجباتكم وتكون فاتكم او موان تكون بدلت لكم الفكره ديال خاصكم تعرفوا الجروب سانغان ديالكم، خاصكم تعرفوا الجروب سانغان ديالكم.